عباس، قوم، الباب اندق. ايه، شوف لنا ياهل على الباب. ها، شلونك عبوسي؟ عبوسي، نريد ابوك. ابوه؟ ايه. اه، تعال. يلا، شكرا. ابوه. ايده. منو ياهم؟ الله. اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا تفضلوا، اقعد هنا بابا. السلام عليكم بعباس. عليكم السلام ورحمة الله. ذني بناتي راح اخليهن امانه يمك، عندهم امتحانات شويه واجي اخذهن. وحق الجار عالجار، وتروحين يوم يومين، هذني بناتك حالهن حال مثل ابن عباس. شكرا وممنونه منكم، ادري بيكم ما تقصرون. اختك؟ ثالث. يا وردات يا حبابات، عافيه. تعال لعبه ملعبات عبوسي، خلينا نلعبكن. يلا تعال، يلا بابا، هذني لعابات عبوسي، لعبن بيه على بابا، لعبن بهذني وش. ابو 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 ما. انا اعطيت اياه، خلي لعبن بيه البنات، بنات امانه عندنا. تقوم، يلا. يا ابو ما. قوم. يا عباس. قوم لك، امشي. ما هو هناك. ولك البنات البنات البنات. ذني بنات عمي؟ لا، مو بنات عمي، بنات حالة ذني، لا حتى بنات حالي. ويكم انت مين؟ احنا ابوك. ولك شوف، انا جعلتك على راسك. شوف مثلا، شوف مثلا بنات، انت ما كنت. ولك صير زلمه، تافه على نفسك. وجت طاحت. لا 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 لا، انا تسلم، انا تسلم. اقول لك هسه هذول طردوني والدنيا باردة ومن بالامتحانات والباب مقفول، وين نروح؟ خذ الضرب بالشارع. تعال تعال، هذا الباب مفتوح، طب لهم ذولا ما يستحون. ابو عباس، انت صدق ما تحافظ على الامانه، خليت بنات يمك شويه 3 ساعات، اجي لقيت بنت الصغيره وياي. هنا كان هنا، خليتني لعبه، ليش؟ انتم صدق ما تحافظون على الامانه، بس هو الحكي شي يفيد؟ مشينا ماما، مشن. هو انت. بابا، هو ده. السلام عليكم ابو عباس، شلونك؟ شلون؟